يوم الحساب أصبح قريب جدا، ونحذر كل العوائل الموجودة في المنطقة بالخروج، لأننا سنضرب ضربة لا تبقي ولا تذر. عامري واسمي يهز جبال، رافع الراس وابد ما يوم وطيت. شبل ويا الاسود رضعت اجيال، لو منهن تكون البيت دنيت. بس تسمع زئير وسيفي ما ينطال، لان عندي الشجاعة ويا هنا تخاويت، لان عندي الشجاعة ويا هنا تخاويت. انا الاسم بالشدات ينقال، عزيز وهيبتي مذكورة بالاقوال. من قال الوطن لجنة تلاويت، بعت الداني والقاصر وزحف جيت. ما خليت بحسابي العمر لو زال، ولا همتني روح بزودي من ظليت. انا العامري، انا العامري، انا العامري، عند الفخر اشكال. عزيزي وحقي ما عنا تخليت، وعندنا شيوخ بس الهيل وقع قال. درع فياضنا يتكاسر ويا الموت، ويحسبها بتأني وخبرة لو ينسال. ما يعرف يرد طلاب لو سئليت، يقول بحكمه هاي افعال الرجال. هادي العامري، هادي العامري، والله كفو وفيت. مثل طبع الاسد لو يهجم بادغال، لان عندك وفا وبيها تربيت. لاويت المنايا بغيرة الابطال. طبع العامري واقف يظل لو طاح، واخذ طبع النسر لو قطع الاوصال. انا البيت اسولف وانا التحديت، من طبعي اهم ما ارضخ بترحال. انا اللي ابو عامر بها وتسميت، يعجبني الفخر والنسب كلش عال، يعجبني الفخر والنسب كلش عال. حبينا ونصيح بصوت كل احنا ويا مرجعنا، كنا نقول عد عيناك بالكلفات تعرفنا. احنا الما نهاب الموت، احنا الما نهاب الموت، داعش ما تخوفنا. شلون تخيب الجيل وريحة حيدر بالبارود، شلون تخيب.